السلام عليكم، تحية للجميع في فيديو واحد آخر جديد من سلسلة ديال الفيديو ديال الأدوب الإنديزاين. وكما قلنا أن الأدوب إنديزاين هو لوجيستيال باغمي لي لوجيستيال ديال لا فامي ديال لادوب، وهو سيت لوجيستيال اللي كيدير لو كرياسيون ديال لي دوكيمون اللي هي كبيرة. كنا شفنا قبل نكملو هاد لابارتي هادي ديال لاباغ سكونابيل لاباغ دي زوتي. دوك نعاود نذكر ان هاد لاباغ دي زوتي في حالات كنقدر نافيشيها بهاد الشكل هذا سو فورم ديال دو كولون اولا ان سول كولون اللي كيكون عندي فيه هاد لي زوتي كلهم كاينين عندي، اولا كنعاود نكليكي هنا وكتافيشا ليا هاد لاباغ. دون لو كا او هاد لاباغ ملقيتوهاش ولا مكايناش عندكم، في هاد الحالة هادي كنمشيو للفونيتر، وفونيتر راه هي سميتها لاباغ دي زوتي، وكنكليكي فيها. لاحظوا معايا دابا راه تحيدات، مبقاتش عندي هاد لاباغ هادي. الحويجات هادو راه كنا شفناهم في الكور الاولاني لاباغ دي زوتي. كنقدر نافيشيها كيما قلنا اما سو فورم دو دو كولون ولا سو فورم دان سول كولون. هادي من ناحية. نوتر رومارك انه دائما كنذكروا ان قناة سي فورماسيون هي قناة اللي كدير دي فورماسيون غراتوي سور لو ويب، و كنطلبوا منكم الدعم ديالكم هو الاشتراك في هاد القناة وتفعيل الجرس من اجل التوصل بكل هاد لي فيديو اللي تيكونوا غراتوي في هاد القناة هادو. نتمنوا ان شاء الله انكم تفيدوا وتستافدوا فيها. الوغ نبداو الكور ديال خدينا واحد دوكيمون ديالنا سو فورم دو 3 باج bien sûr. La première page, la deuxième page et la troisième page. كنا شفنا هاد لوتي ديال سيليكسيون، اوتي سيليكسيون ديريكت، هاد لي زوتي كلهم، وكنا شفنا اوتي ديغرادي، اوتي نيونس دو ديغرادي. دوك كنا وهاد لا بيبيت شنو الدور ديالها؟ قلنا il permet donc de prendre la même couleur، de reprendre la même couleur. دوك هنايا غادي نحاول ندير واحد ان بتي اكزومبل. دوك هذا الاولاني دوك بتي ريكتونغل. دوك هنايا نحاول نلون هاد البتي ريكتونغل بهاد لا كولور اللي كاين عندنا، وناخدو واحد اخر. دوك هنا بيان سور ريكتونغل اولا اليبس كيعطيني. دوك هنا بيان سور الا بغيت لا ميم كولور اللي كاين عندي في هذا فهاد الريكتونغل اللي كاين عندي هنايا، كناخدو قلنا لا بيبيت وكنكليكي كتجيب لي لا ميم كولور. دوك هنا كنقدروا تفيدنا هاد لا بيبيت هادي. باغ اكزومبل دي زيماج، كتشوف كتاخد واحد لا فوتو كتعجبك واحد لا كولور اللي كتكون كاينه عندك، كتمشي كتاخد لا ميم كولور اللي كاينه في عوض انك تبقى تقلب عليها واش غتجيك اكزاكتومون او لا ديك لا كولور. دونك هاد لا بيبيت بيرمي دونك بيان سور دو reprendre لا ميم كولور اللي كاينه عندي. دوك كما قلنا نعاود ان اكزومبل واحد اخر. دوك هنا كناخد هاد لو بتي ريكتونغل اللي كاين عندي هنايا، ديما هو كناخدو كنموذج ونلونو بان كولور اللي بغيت انايا، وملي كنجي كنرسم ان اوتر اليمون. باغ اكزومبل هاد المره ناخدو ليليمون اللي هو بوليغون كنرسمو اللي كاين عندنا هنايا. دوك الا بغيت لا ميم كولور اللي كاينه عندي، دوك كناخدو قلنا لا بيبيت وصافي انك تكليكي هنا. دونك دين فاسون جينيرال كتعطيني بيان سور لا ميم كولور اللي كاينه عندي هنايا. دوك هنا كنكون خديت لا كولور اللي كاينه عندي ديالي. دوك هادي هي الدور ديال هاد لا بيبيت. كاين عندنا حاجه واحده اخرى هي هاد لوتي نوت. الوغ هذا نوت، دوك هنا فين كيخدم لينا هاد لوتي نوت. الا كان عندنا اوتي تكست، دوك كناخد لوتي تكست اللي كاين عندي هنايا. وهاد لوتي تكست بيان سور قلنا الا كان عندي بغيت نعمر هذاك لوتي تكست ديالي، دوك ناخدو بيان سور كناخدو غير الفرونسي اللي كاين عندي هنايا، وقلنا كنمشيو للتكست وندير رومبلير افيك لو تكست دو سبستيتيسيون. وهنا كيعمر لي هذاك لا زون دو تكست ديالي بيان سور ب ان تكست اللي دو سبستيتيسيون. دوك هنايا هذا هو كاين عندي هنايا. نشوفوا لا طاي ديالها. دوك بيان سور هنا نبدلوا لا طاي. هنا راه كان عندنا واحد سميتو اللي فيه سولمون هاد لي تكست. وكنا قلنا ديما ملي تيبان لينا هاد البليس هذا الاحمر سيتادير راه كاين عندي دي زوتر اليمون في هذيك لو تكست ديالي، باقي مازال هذيك لو تكست ديالي ما بيناش ليا كامل. الوغ هنا خديت هاد لوتي تكست غير باش نخدم عليه هذاك لوتي نوت.
باغ اكزومبل عطيت هذاك الكتاب ديالي لشي واحد باش يدير لي لا كوريكسيون جو سي با. باغ اكزومبل كاين واحد الخطا هنا ملي كيدير لا كوريكسيون كيخلي لي سكون ابيل لي نوت، كنكليكي في لوتي نوت اون بتيت نوت، كنجي كنكتب هنايا وكيكتب لي مثلا كنكتب لا نوت اللي بغيت انا نكتبها للسيد في هذاك الكتاب ديالو. دوك كنكتب لي باغ اكزومبل هنا راه كاينه فوت او دو دورتوغراف ولا دو غرامير. هذاك السيد ملي كنردلو الكتاب كيلقى بيان سور هاد لي نوت هادو. لاحظوا معايا راه تكتبات لا نوت هنايا ومافيشيه ليا هاد لا نوت، ها هي البلايصه هادي راه كاينه فيها لا نوت، كنكليكي فيها وكتبان لي ها هي دوك فوت دو غرامير. باغ اكزومبل غنجي لهنا وغادي نكتب اون اوتر نوت، نكليكي عاوتاني هنا، لاحظوا معايا هنا لا نوت باج 2 توجور لا نوت 2 سور 2، دوك سيتادير لا دوزيام نوت، وكندير هنايا ندير هنايا فوت جو سي با. دوك هنايا نديرو باغ اكزومبل ايرور سي با هنايا ونعاود نحيد. لاحظوا معايا حتى هاد لي نوت راه تيكونوا باينين، دوك غير كتكليكي هنا قبل ما كاع ما نكليكي فيها راه كاين عندنا فوت دوك غامير، ها هي كتكون بالكم اون بتيت انديكاسيون اللي كاين عندكم هنا بالصفر خرجات شفتيها. دونك هذاك لوتيليزاتور اللي كتبها فوت دو غرامير، وملي غادي نجي لهنايا كنلقاو ايرور ولا شنو كتبت انا في هذيك لا نوت. دوك لا نوت عندها علاقه ب اشنو كتبت انا، دوك اللي كتبت في هذيك لا نوت راه هي اللي كتعاود ترجع عندي هنايا. دوك هنا بيان سور ها هي لا نوت اللي كاينه عندي، دوك ستادير هي لا نوت 1 اللي كاينه. دونك كنعاود ندوز بورسويفي لي موديفيكاسيون اللي كاينين عندي في لي نوت اللي كاينين عندي هنا. الوغ هنا دونك تري بيان. دونك جوج ديال لي زوتي هما مهمين. دونك هاد لوتي ديال لا بيبيت دوك البيرمي بيان سور. لاحظوا معايا بالنسبه لهاد لا بيبيت راه ممكن نشوفوا هاد لوتي تكست اللي كاين عندي هنايا. باغ اكزومبل بغيت نعطيها واحد لا كولور اللي تكون مختلفه على الالوان الاخرين اللي كاينين عندي، دونك ماشي ما تكونش عندي بالكحل، مي بغيت ندير لها واحد اللون واحد اخر اللي كاين عندي انا مثلا بالزرق ها هو. الوغ جو في لا سيليكسيون او لا سيليكسيوني اللي بغيت انا واحده اخرى، وناخذ لا بيبيت ونكليكي هنا. دونك بيان سور اوتوماتيكمون راه كتجيب لي حتى اللون ديال ليكريتور اللي كاين عندي. دونك تري امبورطون بالنسبه لهذاك لوتي ديال لا بيبيت. دونك هنايا ناخذ بها لا كولور ديال لي فورم اللي كاينين عندي. الا كان عندي واحد لا فورم جو سي با نبدل لا كولور ديال هاد لا فورم هادي لصفر، بغيت لا ميم كولور تجي عندي لهادي. دونك كناخذو قلنا لا بيبيت ها هي تري امبورطونت هاد لوتي هذا ديال لا بيبيت، وكتعاود تبدل ليا اللون دي مانيير اوتوماتيك. الوغ بالنسبه للكتابه بيان سور كندير لا سيليكسيون ديال الكتابه اللي كاينه عندي انايا ها هي شويه الكتابه اللي بغيت انايا ولا لو تكست اللي كاين عندي. دونك بيان سور بالنسبه لو تكست ديالي نبدل لا كولور ديالها. كنا شرنا ان كاين عندنا هنايا وحده ديال لي باراغراف وحده ديال لي كاركتير، دونك نبدل اللون ديال لو تكست اللي كاين عندي هنايا. وديك الساعات بيان سور كناخذ لا كولور اللي بغيت انا باش تكون عندي ديال الكتابه ها هي من لا باليت ديال لي نيونسين. ناخذ الكتابه ناخذ اللون ديال الكتابه اللي كاين عندي هنا، وكندير بغيت لا ميم كولور اللي كاينه عندي في هذه الكتابه هذه هي تكون عندي في الاخرى. كناخذ لا بيبيت ونجي نكليكي في بلاصه من بلايص ديال هاد الكتابه اللي كاينه عندي. دونك جوج ديال لي زوتي اللي هما تري امبورطونت. لوتي اللي قلنا هو لوتي pipette, il permet de reproduire la même couleur sur une autre forme, ou l'outil l'autre note, donc il permet d'écrire des notes ou bien des indications sur le texte bien sûr pour bien sûr revenir ou pour faire des corrections ديال هاد le texte ديال. دونك ما ننساوش بطبيعة الحال نديرو دائما الاشتراك في القناة ديال اي سي فورماسيون وتاكتيفيو الجرس من اجل التوصل دائما بالنوتيفيكاسيون. وتحية للجميع، إلى اللقاء في فيديو واحد آخر جديد إن شاء الله. السلام عليكم.